هاي الحديقة الجميلة، شوفوا الألوان، اجى الشتاء وصارت الألوان الخضراء صارت حمراء، تشوفون، شوفوا الجمال، شوفوا الجمال. هاي شوفوا هنا، يعني هاي واحد من يضوج يجي لهاي الحديقة يتونس، يذب همومه، مشاكله. هذه الحديقة تعطيك طاقة إيجابية جميلة، تخلي الحياة حلوة. يعني الرياضة هي نفسها طاقة إيجابية. وكيف المكان، وخصوصا أني ماخذة دراستي مال الدكتوراه عن المكان، فالمكان ايش قد ما يكون جميل ايش قد ما يعطيك طاقة إيجابية أكثر. هاي وشوف الناس على البايسكل، وشوف الجمال، شوف الغابات، شوف الغابات. طبعا هذه اللي صنعها، ارجع واقول لكم اسمه ويليام هنري فورد. طبعا هذا مخترع كبير للسيارات بامريكا، حتى من بقد ما يعني اختراعاته كبيرة وعظيمه، عملوا له باسمه كليه هنري فورد، جامعه هنري فورد، وايضا village هنري فورد للمسنين الكبار، دول اللي الناس الراقين. اذا كبروا الناس، يعني هنا مثلا الامريكان ما يقدرون يقعدون ويا اهلهم، فيودوهم بدار المسنين، وهاي الدار بها حتى حديقة، يعني resident خاصة كلها ورد وكلها شغلات اللي تخص هنري فورد. وهذا الجمال ده تشوفوه انتو. ده نفتر احنا بالشارع اليوم شوية، الهواء كلش طيب. شوف الشوارع ايش قد جميلة. هاي سووها للناس. بس تفرجوا، شوفوا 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 الخضار، شوفوا الشمس شلون تشرق، تنطي جمال للأشجار. شوف اللون عبالك ذهب. شوف هاي الأشجار، كل ما نمشي كل ما الأشجار تتحول أو تحولت، لأن راح نصير بفصل الخريف، يعني راح يجينا الشتاء، الألوان يعني تتغير بمرور الوقت. شوف الجمال كأنها لوحة، سبحان الخلاق. وهذا الإبداع إبداع البشر طبعا، هو أكيد يعني الأشجار يخلي أشجار ملونة. واليوم قليل ناس بالشارع، ما أكو يعني أعتقد، لهذا أكو فسحة من الكلام، فسحة. هسه راح نوصل النهر. هذا النهر حلو، يعني مثل هاي بالجزرة اللي عندنا احنا بالعراق، عندنا بساتين يسموها الجزرة، يعني حلوة همينا مصنعيها. احنا نفوت منها هيج، مو هيج هيجي، وهاي ها هذا ها okay. شوفوا الجمال. شوف الأشجار، شوف الجسور اللي يصنعوها حتى الناس تستمتع، حتى يشجعون على الرياضة. شوف الأشجار، الألوان شلون شكد جميلة، كأنك يعني بالجنة دا تمشي. أي. طبعا هنا بهاي الحديقة قليل العرب يجون، قليل جدا قليل. أكثر شيء الأمريكان يجون هنا، أكثر شيء الأمريكان بايسكلات، يعني أنا نادرا ما أشوف، يعني مو أيوة. هاي الأشجار عمرها كلش كبير، يعني من عمر هذا هنري فورد وويليام. شوف الأشجار ايش كبر، كل شجرة كلش عملاقة. وصلنا للجسر ووصلنا للنهر، هذا النهر الجميل. شوف النهر، شوف الفروع، اكو نهر اخر من هنا يطل هذا، بس احنا خاف نروح نتزحلق ونوقع بالنهر، يعني واحد يصور ويروح يوقع بالنهر. ما يخالف، نعرف سباحة بالمسبح مو. هذا النهر، شوفوا جمال النهر، شوفوا النهر ايش قد حلو. شوفي شوفوا الجمال، هاي الورقة عبالك سفينة. شوفي شوفي الجمال، شوفي النهر، شوفي النهر ايش قد جميل، شوفي النهر ايش قد جميل في النهار، وهاي الاشجار وهاي الحياة اللي ايش قد حلوة. هاي يعني لوحات مجانية، اي لوحات فنية. يعني هنا واحد الرسام يجيب له ريشة والألوان ويرسم. يعني كان الله يذكره بالخير، هذا عندنا الفنان غالب المنصوري، يعني رسم لوحات تجريدية تقريبا من كان بأمريكا كثير، لأن أمريكا بها كثير من اللوحات يعني. وهذا الجسر المؤدي، شوفوا كله أشجار، كله أشجار، يعني أشجار. شوفوا الممر، الممر عبارة هو هاي الجنة. تسألون عن الجنة، هاي الجنة. يعني هاي الأشجار المتدلية، وحتى بيها تين وبيها عنب وبيها شو تريدون، كل شيء اكو، كل شيء اكو. حتى نسوان دا تتعدى هاي الحوريات، هاي كلها موجودة، كلها موجودة هنا. شوف شوف هاي هنا، هنا هذا اللي الله يحبه يخلي له مكان كله أشجار، كله شغلات حلوة. شوف الجمال. طبعا هذا الشارع كلش طويل، يعني مو شارع قصير. هاي لحسن الحظ كل ما تيجي عليه سميرة احنا اقولها مشينا نروح للحديقة. الحديقة تعطي للإنسان شوية طاقة وتخليه يمشي ويتنفس، وفعلا الابتعاد عن الناس. يعني هاي الكورونا بيها يعني رب ضارة نافعة، بس خطية الناس اللي ماتوا، فقط الماتوا خطية. يعني الابتعاد عن الناس غنيمة ترى، وهي صحيحة. يعني شنو ناس تاكل ناس وناس تحكي على ناس وناس وناس. هسه هذا شجر، ناس شجرة بصف شجرة، وحدة أكلت الثانية، وحدة عضت الثانية. بس البشر الكارثة، البشر الكارثة، يجي يحكي وياك وياكلك من ظهرك. إيه ليش؟ على شنو؟ دي شوية حبوا نفسكم، حب العالم، ما عليكم بغيركم. الحياة حلوة وجميلة، لا تضيعوها. قال فلان وراح فلان. تعالوا لهاي الحديقة، شوفوا الحياة شلون متجانسة وشلون متحابة. اثنين متحابين وأحسن من اثنين واحد ما يطيق الثاني وقاعد. انت ما مجبر، ما مجبر تعيش. الله انطاك فكر وعقل، اطلع، ما انسجمت روح الله وياك. شوفوا هاي الجمال، القصد. شوفوا الأشجار وحدة بصف الثانية. ما شفنا في يوم من أيام شجرة ويا شجرة قالت لها تطول مني وتكسر مني وتسمن مني وتذبين ثمر وتمذبين. بس البشر حسد وحقد وعيون، أعوذ بالله. من أين لك هذا؟ التفت على حالك. يلا تحياتي، bye.